فين غبرت؟ علاش ما بقيتش actif في ديسكورد؟ علاش ما كنجاوبش؟ علاش ما بقيتش اصلا كنلوح فيديوهات؟ اسئلة عويصة انا بيدي باقي ما لقيت لها الجواب، mais غنحاول نلخص لكم هاد الفترة اللي دازت كاملة في هاد الفيديو. So نوض جيب لك شي حاجة باردة تشربها في هاد الحراره، خبط معاك ديك like و subscribe ويلا نبداو. مرحبا بكم في story time الثانية في هذه القناه. القصة كتبدا ملي تسجلت في الهاكاطون ديال CMC Tanger، وبحكم كان عندي العام الثاني ديال l'OFPPT كثروا عليا les examens، كان عندي régional، présentation، rapport stage، زائد ال projet ديال ال PFE. واخا هادشي كامل عقلي قال لي شارك في الهاكاطون. ما علينا، تسجلت وكانوا عندنا جوج ديال ال mini hackathons في ال centre ديالنا، باش ال prof اللي مكلف غادي يحدد the best 3 ones واللي غادي يشكلوا team يمثلوا به المؤسسة ديالنا في الهاكاطون الكبير. دوزت ال mini hackathon الاول بوحدي وتهزيت انا الاول في ال liste ديال المرشحين. داكشي علاش من بعد دوزت ال mini hackathon الثاني اللي كنا فيه as team of 3 باش نوجدوا الاجواء ونحاولوا نتاقلموا مع بعضنا وباش ما نلقاوش مشكل من بعد. صافي، وصل النهار ديال الهاكاطون، مشينا دوزنا وكانوا ستة ديال ال teams، team من سوليكود، team من CMC، وثلاثة ديال ال teams من ازمونتيك، وال team ديالنا بطبيعة الحال اللي جاي من تطوان باش يشارك. ملي وصلنا عطاونا ال subject واللي كان عبارة على واحد ال web app ديال gestion les OFPPT، فيها ال système ديال الغياب automatisé وحتى les emplois synchronisés، فين يقدروا ال interns والاساتذه يديروا داكشي كامل في ال plateforme ويحاولوا ما امكن يستغناو على الاوراق. وحنا كان مطلوب منا نديرو داكشي الاساسي، ال CRUD، ال authentication وال role management، وبغاونا نزيدو من عندنا ال innovation فين كل واحد شنو دار. حنا درنا scan ديال الحضور بال QR code اللي كيتبدل كل 5 seconds واللي كانت paramétrable كيبدل ال admin من ال dashboard ديالو، وحتى ال MAC address indicator باش ما يدخلش ال stagiaire يسجل الحضور ديالو ويدير logout ويدخل بال account ديال صاحبه اللي صباح ناعس ويسجل له الحضور. بالاضافة لواحد chatbot كيجاوب ال user على المعلومات اللي بغا، واللي محكوم بواحد Laravel controller باش يجاوب على الاسئلة اللي متعلقه ب OFPPT وبال plateforme. وكنا زدنا حتى ال login بال account ديال مايكروسوفت بحكم OFPPT شاريه ال accounts ديال ال personnel ديالها من عند مايكروسلوب. واخر حاجة هي ال badge، فين حتى هو فيه ال QR code اللي يقدر يتسكانا ويدار به ال login بلا ما في كل مرة يدخل ال user ال password. صافي، كان النهار الاول the 3 جون فين ديفلوبينا ال application كامله، وفي العشية رجعنا في حالنا لتطوان، كملنا في ديسكورد فين زدنا حسنا ال UI UX وفيكسينا شي bugs كانوا باقيين معنكشين. ايوا يا سيدنا، النهار الثاني كانت عندنا فيه ال présentation، وللمعلوميه الفجر كان وصل وحنا باقي ما درنا لا user guide لا poster ولا حتى لعبه. والمشكل هو ان ال tokens ديال ال AI كانوا بداو كيتسالاو. صافي، قضينا غراض شوية من هنا وشوية من لهيه حتى جمعنا اللي ناقصنا كامل. وغير باش تعرفوا، في هذا الهاكاطون كان عندنا الحق في كاع ال tools وكاع ال AI agents وما كانوا حتى limits، داكشي علاش تسجلت. هلكني ال vibe coding اخوتي، الغالب الله. صافي، وصل النهار الثاني، مشينا دوزنا ال présentation، داكشي يا سلام. واخا كان شوية ديال stress في الشرح ديال functionalities بحكم ال jury ديما خصو يزيرك باش يشوف ال innovation اللي درتي واش غير باش ديرها ولا كتزيد واحد ال value لل web app اللي قديتي. وبعجاله وصل الوقت ديال ال results وكنا حنا الثالثين من اصل ستة ديال ال teams، result اللي كنا فرحانين بها الصراحة بحكم كنا في منافسه مع ناس déjà دوزو des hackathons ما مرة ما جوج وعارفين ال conditions اللي يقدروا يتحطوا فيهم. So كنا very proud of our work الصراحة الله، وكان عندنا المهم هو نجيبو ال podium، first، second or third place كانت عندنا the same thing. and by the way، هذا هو الترتيب: سوليكود كانوا the first ones، seconds كانوا CMC، third ones هما حنا، واللي بقاو كاملين ديال ازمونتيك. and to be honest، كانت تجربة واعرة فين تعلمنا كيفاش نتحكموا في الوقت والضغط باش نخرجوا بأحسن result ممكنة. ومن هذا المنبر كنبغي نحيي صاحبي زايد وصاحبي رضا، حيت بلا بهم ما كناش غادي ناخدو هاد ال third place في اول هاكاطون لينا. صافي، من بعد الهاكاطون دوزنا les examens اللي بقاو. من بعد مشينا واحد السيمانة كنظن بقينا كنراجعوا فيها ال examen de fin de formation EFF، فيها 4 ديال السوايع فين كندوزو في اي حاجة قريناها في داك العامين ديال OFPPT. دوزناه نهار 22 في شهر 6، ودابا خوكم خدام full time job 8 hours a day. صراحة الله ماشي عذر، ولكن الخدمة هي اللي كتكدي لي وقتي كامل هاد الشهرين ولا هاد الشهرين ونص هادي اللي داز كامله، حيتاش ما كنتش كنلقى نهائيا الوقت لا باش نسجل ولا باش نكتب سكريبت ولا باش نمونطي ولا حتى باش نكري thumbnail. ولكن دابا استقريت الحمد لله، وما كاين غير الفيديوهات من دابا الفوق. كنظن دابا جاوبتكم على الاسئلة كامله، وجا الوقت باش نسولكم انا واش تبغيو تشوفوا gaming content في هاد ال channel. كنتمنى تجاوبوني في ال comments، وكنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش support فحال ديما. هذا ما كان في الفيديو اليوم، كان معكم ميدبا، وتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.